عليك سيدي يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت، وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، وعليكم أيها الأوفياء لموكب العشق، ورحمة الله وبركاته. وكان اليوم العاشر يوم أذهل العقول وأدهش القلوب، فلا يوم كيوم أبي عبد الله نسمع فيه صليل السيوف تروي دما أرض الطفوف، والعباس مقطوع الكفوف، والحسين مدار وقبلة الأحرار، ودمعه مدرار يبكي على أعدائه، نسمعهم يعلنون بغضهم لأبيه، فتختلش قلوبنا بحب علي، وتتيم بهوى علي، وتهيم الوجوه تيمنا بنور علي، إلى أن يستشهد ابن علي عليه السلام وأولاده وأصحابه، فيجري القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة، إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده، والعاقبة للمتقين. وسبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله وعده. لكن الإمام الحسين بقي عصيا على الموت، وأكبر من أن يتسع له صعيد كربلاء، بل إن حضوره بات شفافا ومضيئا كصفحة من مصحف عتيق يطفي عليها التداول اليومي قبسا من نور النص المقدس. لا يزال الإمام الحسين رمزا ملهما ونورا تستنير به الأمم، فتقتحم باسمه ذلك الركام المترسد من عصور فساد وطغيان الحاكم. سيدي أبا عبد الله، كل الجماهير الشريفة والحرة والأبية والعزيزة والمجيدة والطواقة إلى الحرية تدخل اليوم تحت عباءتك، فالعراق في القلب، وجبل الأحرار في عامل حبات القلوب والعيون. معك كان ومعك سيبقى يريد الوطن واحدا، كما قال حفيدك سماحة الإمام الحاضر دوما فينا السيد موسى الصدر: نريد لبنان واحدا، ولا نقبل بلبنانين أو ثلاثة أو أربعة، لأن هذا معناه إسرائيلات أخرى. ليتهم يعقلون، ليتهم يقرؤون في مزاميرك ليعرفوا، كي يعرفوا ولن يعرفوا سر قدسية ثورتك بين الثورات، وسر الخلود في موكب العاشقين، وسر العشق في موكب الخالدين. سيدي أبا عبد الله، سيفك اليوم لقبضة واحدة، وأنت في عليائك صادقا عند مليك مقتدر، نشعر بحنانك وعطفك ودفء مشاعرك لهذه الوحدة، ونعاهد لن يعود إلى غنده إلا وهو مغروز كما كان إدبان عام 61 للهجرة في صدر عدو الإسلام والوطن، كل الوطن. صار يوم عاشوراء موعدنا السنوي سيدي، وأنت قبله وبعده في يومنا وفي غدنا، ولن تغيب مهما استولد أهل الظلام من أنواع المؤامرة، قد يطمس طيفك الذي كما الشمس يطل ويشرق يوميا مع الفجر. فسلام عليك في ذكرى استشهادك الرائد الذي لا تطمسه عاديات الأيام، مكروا ومكر الله والله خير الماكرين، فمن علمك؟
أن الشموخ مهابة فعشقته أبدا، تحلق في أقاصي الريح تياها. ومن قد قال لك أن الحياة هي العلا، ما عاش من يرضى حياة في الدرك. عيناك شاخصتان نحو السماء، نحو الأفق، نحو اللانهائيات، تخترقان أرجاء الفلك. حلق وقل للنجم جاور شيعة، هم خير أهل الأرض قاطبة رغم الحلق. حلق واملك البيد والأشواء يا رمز العزة والإباء، ما أروعك ما أجملك.